بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه الحوليه الذي قدم السي عبد الرحيم ان شاء الله نهار 5 فبراير بالكامون، تجمع تادله بني معدن. حوليه ملكية تبارك الله، شي حاجة ملكية، اللهم بارك وزيد في ذلك. السلعة ديال تادله ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم بارك. مرحبا بالجميع ان شاء الله نهار 5 فبراير في الساحة ديال الكامون. راه خيرات تبارك الرحمن، خيرات. كساب بحال عنده 4 سنين في لانوك، ولكن شي حاجة ملكية تبارك الرحمن، حوليه ملكية، اللهم بارك وزيد في ذلك. مازال ما تلقتش الفحله اخويا مصطفى، مازال ما مطلق عليها لا فحل لا والو، اللهم بارك وزيد في ذلك. ملكية تبارك الرحمن، اللهم بارك. خويا عبد الرحيم شحال تقدم حوليه؟ 18 حوليه. 18 حوليه. مليح اخويا عبد الرحيم، الله يبارك. خلاص هذوك ديال العيدودي، راه العيدودي راه ماشي تقدموا. الحوليه اللي فيها الطنقره هي اللي تقدم. كي داير اخويا عبد الرحيم المستوى؟ مزيان الحمد لله، الحمد لله. راضي على هذه النتيجة بعدا؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد. سلعه اخويا عبد الرحيم، الله يكمل بالخير. الحمد لله. سلعه تبارك الرحمن، اللهم امين. الله يسخر الجميع، الله يصاوب ليهم، الله يعاونهم، اللهم بارك. هادو راه الحوليه، وكنشكر الدراري دوعيه الميس، الله يعمر هذا بزاف، الله يعمر لهم الدار، الجيلالي خالد كلهم ما قصرتي مع الدوم. الحمد لله، اللهم بارك. الجيلالي السلعة ديال النية، الجيلالي الله يعمر ليه الدار، اللهم بارك. هذا المنبر هذا الله يسهل عليه، هو امين، خدام على راسو تبارك الله، امين. عبد الرحيم ان شاء الله امتى تطلقوا الفحوله؟ ان شاء الله شهر 4 ان شاء الله نطلقوا ان شاء الله تعالى. ان شاء الله. السلعة راه مليحة تبارك الله، والله يسخر ويجيب التيسير. راه كلها سنان الحليب، كاملة سنان الحليب تبارك الله، اللهم بارك. 3 ولا 2 غادي يكونوا 2. هاد الخريف هذا هذاك صغير سالت معاهم، اللهم بارك وزيد في ذلك. قرب اخويا مصطفى شنو تعطيها؟ العلف عادي، العلف العادي وصافي، كاين الشادي ولا المزقور والنخاله، بيب. المهم العلف راه عادي وصافي، ما كاين لا شي علف يكون عيان ولا العلف العادي حنا اللي كنعطيو. كضرب اخويا التوب ديال هاد العبوره ديالها تاكل عاد تبان تاع الكوكوت، ها كنخلطوه ليها مع العلف وتنعطيوه ليه. الفصه تضرب فصه خضراء، فصه خضراء ها هي، فصه خضراء تبارك الرحمن. باقي شوية بعدا الواد تتسقيو منه. المهم الحمد لله راه حنا تنعانيو، اللهم بارك وزيد في ذلك. ان شاء الله تعالى راه تقدم شي حاجة مليحة تبارك الله، اللهم بارك. والله يغيثنا وصافي. السلعة راه نقية اخويا مصطفى، الله يعطينا الغيث تبارك الرحمن، اللهم بارك وزيد في ذلك. اللهم اسقي عبادك وبما تكون شر رحمتك وحبالك الميت. هذا السلعة هذه بغات المطار، اللهم بارك. خويا مصطفى، اخويا عبد الرحيم، الفحله اخويا ما تتلقى تولي عندها تقريبا شي عام ونص. تتنا تتستنى تتنا باش تتبقى الحوليه. ايوا مقدره، فرصيه زوينة، ما تتهرش فيها الجهد، فيها لا قد لا والو، تبارك الرحمن. زوينة الحوليه ديال العام فايت راه كانت ملكية الحمد لله. كيخرجوا اخويا الاولاد تبارك الله ما شاء الله، الاولاد راه شي حاجة راه عالمية تبارك الله. الا جات الفرصة ان شاء الله راه نمشيو نشوفوهم. اللهم بارك وزيد في ذلك. خويا عبد الرحيم غادي تقدم ان شاء الله، كاين شي بيع ولا شي حاجة راه مرحبا بالجميع. هذا ما كان تطلق تكسبها راه الله يسهل عليك. هذا ما كان. هيا خويا عبد الرحيم راه المادة غير المادة، سلعه مليحة على المادة. دابا خويا عبد الرحيم الناس مقصحه، العام قاسح بزاف، ضروري خصك تبيع شوية باش تكاليس. الله يرحم الوالدين. اخوان راه الاغلبية ديال الكسابه في هذه الفترة هذه راه تيعاني، حنا بزاف الناس محنين العلف على قد الحال، السرح هو اللي كان تيكالي راه والو خويا. الارض حمراء، حمراء، الارض حمراء، وتيقولوا العيد ما غاديش يكون. ان شاء الله العيد كاين، تيقولوا العيد ما غاديش يكون، راه الا حيدوا لينا العيد راه كلنا مشينا في حالنا صافي. ان شاء الله العيد كاين، العيد راه ضروري من العيد يكون. اللي باقي شاد اخويا هذا الخير هذا وتيضرب مع تماره راه والله الا توقع له قبعه. حيد لينا العيد راه ما غاديش نبقاو على العيد، راه كلشي تيتحرك معاه اخويا عبد الرحيم. باش هو كيوفر لنا شوية باش نبقاو. دابا هذا الغاء العيد، شي ناس الله هداهم الله هما تيناقشوا هذا الشيء، عندهم شي مصالح شخصية ضيقه تيفاريوها مع الناس وصافي. هما العيد راه كاين، راه باش تبقى محافظ على هذه السلالة هذه راه خصك تبيع وتبيع حتى بالثمن، راه الوقت قاصحة. الباله ديال الفصاره 100 درهم، كلشي النخاله وصلت 3 درهم واحد الوقيته، كلشي غالي، والناس راه مضيعين معاهم جهده ووقتها مع السلالة اكثر من القياس. انت اخويا عبد الرحيم راه تضرب تماره اكثر من القياس، تضرب تماره. وهذا المستوى خويا الناس راه عرفتي شحال معاهم خدامين عليه ومازال ما وصلوش. الحمد لله، الله ترفع لك القبعة مع الاخ اخويا مصطفى، راه خدامين اخويا تبارك الله. السلعة ديال ان شاء الله، السلعة ديال الخاطر 4 سنين ان شاء الله بحول الله. هذا العام الرابع، عام على ما اخو مصطفى، راه المستوى زايد الامان. طلبوا من الله التيسير خويا. الحوليه ملكية، غادي يجي خصها شي فحل مليح ان شاء الله، يجيو شي ولاد يا سلام. مصطفى راه واقف اخويا، واقف، راه واقف تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك.